يا الأبطال، اليوم جينا نحكيو على لحظة تاريخية غتشدوا فذاكرة كل مغربي. لحظة ماشي عادية، لحظة ديال الفخر، ديال الدموع، ديال الفرح الكبير. منتخبنا، منتخب المغرب، دارها كبيرة وربح منتخب الأرجنتين في نهائي كأس العالم الأقل من 20 سنة. آه يا مغرب، شحال كنتي كتستاهل هاد الفرحة. الربح ماشي غير في الميدان، الربح في القلب، في الصبر، في الحلم اللي ولا حقيقة. اليوم ماشي غير اللاعبين اللي انتصروا، كلنا كمغاربة ربحنا معاهم، حيث الكرة ماشي غير رياضة، الكرة هي هوية، هي كرامة، هي صوت بلاد كيتسمع في العالم كامل. بداية ما كانتش سهلة، كنا وسط مجموعة صعيبة، الناس كانت كتشوفنا ضعاف ما غاديش يدوزوا، ولكن الشباب ديالنا قالوا احنا ما جيناش نكملوا العدد، جينا نغيروا اللعبة. ماتش ورا ماتش، الفرقة كتكبر، الحماس كيتزاد، العالم بدا كيشوف شكون هو المغرب الحقيقي. كل هدف كان كيقربنا للحلم، وكل تصدي، كل تمريرة، كل قطرة عرق كانت رسالة: احنا جايين نربحوا. هذاك النهار الكورة وقفات، القلوب دقات، العالم كامل كيتفرج، والمغرب كان حاضر. دقايق قليلة في الشوط الأول وجا الهدف الأول من زبياري، واحد من النجوم اللي سطعوا في هاد البطولة، والجمهور تزغرد والقلوب طارت من الفرحة والدار كتغلي. ما كملاتش حتى جا الهدف الثاني. نعم، هدف تاني كيسكت كل من كان كيشك وكل من كان كيسول واش المغرب قادر. وها هو المغرب بتركيز، بتكتيك، بروح قتالية كيسد الطريق على واحد من أقوى الفرق، الأرجنتين. هزينا اللقب ورفعنا الراية. الأرجنتين بقات كتحاول، ولكن المغرب كان سد منيع، فريق متكامل، كل واحد فيه تيقاتل على الراية، على البلاد، على الحلم. الفرحة ما بقاتش في الميدان، الفرحة خرجت للزنقة، للمدن، للقرى، للمقاهي، للبيوت، وحتى للقلوب. مغرب كامل تهز، الكل خرج، الكل فرح، الكل حس إنه الرايات في كل بلاصة. الشعور بالفخر ما يتقدرش، الناس كتعيط، كتغني، كتدمع من الفرحة. هذا الربح كان أعمق من كورة، كان فوز للوطن. الرسالة ديال اليوم، ايوا اسمع مزيان، هذا الربح راه دليل، دليل أن الحلم كيتحقق، أن الإيمان كيغلب، وأن المغرب راه فيه رجاله، فيه شبابه، فيه طاقاته، فيه قلوب عامرة بالعزيمة. راه ماشي ساهل تهزم الأرجنتين، ماشي ساهل تلعب نهائي كأس العالم وتكون انت الفائز، ولكن احنا درناها. رسالة لكل واحد كيحلم، ما توقفش. رسالة لكل بلاد، المغرب فاق وراه ما غاديش ينعس من جديد. رسالة للعالم، كاين جيل جديد، جيل مغربي كيغني بصوت واحد: الله، الوطن، الملك. الختام، شكرا لكل لاعب عطى القلب ديالو، شكرا لكل مدرب، لكل فرد في الفريق، شكرا للجماهير، شكرا لمغاربة الداخل والخارج، شكرا لولادنا اللي خلاتنا نحسوا بالفخر اللي ما يوصفش. اليوم ربحنا، وغدا نكملوا، وغادي نبقاو ديما مرفوعين الراس، لأننا مغاربة، ديما مغرب، وعاش المغرب.